من جديد خفضت وكالة ستاندرد اند بورز تصنيف لبنان الائتماني لدرجة تريبل سي سي، وعللت خطوتها بتزايد المخاطر المالية والنقدية مع نظرة مستقبلية سلبية بتعكس المخاطر الخاصة بالجدارة الائتمانية للدولة. الوكالة المتخصصة بالتصنيفات الائتمانية أكدت أنه تراجع الثقة بالحكومة والاقتصاد بلبنان ممكن يؤدي لمسار معاكس لتدفقات الودائع للبنوك. وبحسب مصادر اقتصادية، خطوة ستاندرد اند بورز كانت متوقعة وطبيعية بسبب الأزمة السياسية الاقتصادية النقدية يلي عم بيعاني منها لبنان، وعن تخفيض تصنيف 3 من المصارف الكبيرة. قالت المصادر انه السبب هو انكشافها على الدين اللبناني لأن من كبار حاملي سندات الخزينة، وطمنت بالوقت نفسه انه تأثيرها مش حيكون كبير على العمل المصرفي بسبب التزام المصارف بالمعايير الدولية خصوصي بمستوى راس مالها، وانه التصنيف حيرجع يرتفع لما تتشكل حكومة بتلبي طموحات الشعب. من ناحية تانية بشوف الخبير الاقتصادي وليد أبو سليمان انه تخفيض تصنيف لبنان والمصارف بيحمل رسالة وتداعيات سلبية. بالدرجة الأولى معناته أنه اليوم أصبح أي إصدار لسندات الخزينة صعب جدا بالوقت الحالي، وإذا أرادت الدولة اللبنانية عبر وزارة المال تصدر سندات خزينة طبعا الفوائد رح تكون مرتفعة. من ثم وراء هذا الشيء المصارف اللبنانية طبعا اليوم عليها أنه ترجع تطلع لزيادة رساميلها والملاءة تبعها بسبب هذا التخفيض، وهذا التخفيض رسالة للمودعين انه الودائع اليوم مثل ما عللت ستاندرد اند بور انه ممكن الودائع تكون منا بوضع سليم. اما بخصوص الفئة يلي بتطالع التأثيرات السلبية لخطوة ستاندرد اند بورز، فبيقول ابو سليمان هذا التأثير رح يكون على المستثمرين أما حاملي سندات الخزينة اليورو بونز، والتأثير المباشر على المواطن هو طاغي أكثر بالشلل الاقتصادي وبإقفال المصارف، حيث أن المصارف هي العمود الفقري للاقتصاد الوطني، هي أكبر قطاع اقتصادي. هذا هو اللي رح يأثر على المواطن. من الناحية الإيجابية ممكن يكون تخفيض التصنيف الائتماني للبنان جرس إنذار مهم للسياسيين للتوقف عن شد الحبال يلي ما بقى يجوز بظل الأزمات يلي عم بيعاني منها البلد، فكل دقيقة صارت غالية كتير، وتشكيل الحكومة اليوم هو الخطوة الأولى باتجاه استعادة ثقة الشعب والمجتمع الدولي والنهوض بلبنان. نادر عز الدين، تلفزيون نشرة. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على يوتيوب وفولو لصفحتنا على فيسبوك.